نرحب بالكابتن عبد الناصر الخطيب. اهلا وسهلا بكم. احكي لنا عن الرياضة الجماهيرية. الرياضة الجماهيرية موضوعها مهم جدا، وأني سبق أنه حاولت أطرحها سنة 1993 لما كنت طالب كلية التربية الرياضية بجامعة الموصل. اليوم أنا دعيت الكابتن راشد الخضير أنه يحضر هذا اللقاء برضا علوان، بس للأسف هو مشغول، كانت عنده إصابة مبتلي بالعلاج. موضوع الرياضة الجماهيرية أبعد مما يتصوره الرياضيين والكوادر الرياضية، لها تأثير كبير جدا. أكو بعض الأندية وبعض الدول يراهنون على تأثير على نتيجة المباراة من خلال الجمهور اللي يحضر يشجع الفريق. على سبيل المثال آخر مباراة دار بها اللقاء ما بين نادي الهلال السعودي ونادي اوراوا الياباني على نهائي بطولة أندية آسيا. الفريق السعودي كان مهيمن على المباراة بالشوط الأول والشوط الثاني، لكن الجمهور اوراوا الياباني كان مهتم جدا بالتشجيع من بداية المباراة إلى نهايتها، بالرغم من أنه الفريق مالهم كان عليه ضغط كبير وكان دورة دفاعي فقط. كان فاشل بالهجوم نادي اوراوا، والفريق السعودي كان مهيمن على المباراة بالهجوم. التأثير مال الجمهور جعل الطاقات السالبة تشتغل على الفريق الهلال السعودي، فأحد المدافعين ارتكب خطأ وسجل على الفريق، وطلع الفريق الياباني فاز بهدف واحد، بالرغم أنه احنا ما ننسى أنه فريق اوراوا الياباني هو فاز بالبطولة هذه 6 مرات، وهذه المباراة كان هو على وشك أنه يفشل. اللي ساعد على الفوز هو الجمهور. الرياضة الجماهيرية بها أسرار الحقيقة الرياضيين ما يعرفون عنها كثير. واقع الحال أنه أنا كنت طالب بمدرسة الموسيقى الباليه، وأعرف عن الموسيقى بأنه لما يزيد عدد الأصوات بها بشكل متناغم يكون بها مدد، هذا المدد يكون له تأثير طاقات بالشكل اللي يريده الأشخاص اللي هم يشجعون. كثيرين يعتمدون في أثناء المباريات على أشخاص عندهم طاقات حسد. هذول الأشخاص هذا يتوفرون بين الجمهور، وبالإضافة إلى حسدهم تضاف وتيرة المدد اللي يجيهم بالصوت، هذا ممكن طاقتهم بالحسد تتضاعف وتأثر على لاعبي الفريق الخصم. وهذا اللي هو حصل جعل أنه أحد مدافعين نادي الهلال السعودي أنه يرتكب خطأ ويسجل على فريقه، ويطلع الفريق الياباني فائز بهدف واحد، والفوز هذا ينفضل به مو للاعبين اليابانيين وإنما للمشجعين اليابانيين. موضوع المدد هذا حقيقة موضوع يحتاج أنه شرح وتفصيل، وأعتقد الناس ما راح يتقبلون استيعابه بهالسهولة هذه. بس ما ننسى أنه إحنا الأندية دول العالم ومن أهمها نادي مانشستر يونايتد هو يعتبر النادي الأكبر بالعالم اهتماما بالرياضة الجماهيرية وبالمشجعين. لاحظنا إحنا المشجعين في دول الجوار يهتمون بتجهيزهم بملابس مميزة خاصة موحدة، يهتمون بتوصيلهم بالباصات أو بالطائرات، يهتمون بتجهيزهم بالأعلام، تجهيزهم بالآلات الموسيقية الإيقاعية والسكسافون، تدريب المشجعين في أثناء المباريات التجريبية، يدربوهم كيف يشجعون الفريق. فالمشجعين يؤدون أداء رائع، وأحيانا يكونون هم الفائز اللي يحقق الفوز للفريق. تحياتي لكم، إن شاء الله مستقبلا أني أشرح أمور تفصيلية أخرى عن موضوع التشجيع. نشكرك كابتن.